السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي، إن شاء الله تكونوا بخير. رمضان كريم للجميع إن شاء الله. جولة في السلاكة، ركبنا الأعشاش إخواتي. اليوم في ولاية سطيف راهو جو بارد، يعني في كافة أنحاء الشرق والوسط ثاني صبت أمطار غزيرة البارح الفجر، الحمد لله، ربي يزيدها إن شاء الله، سقيا رحمة لا سقيا عذاب. الجو راه بارد، السلاكة الحساسين هاي الحمد لله في صحة جيدة. هاي إخواتي، الأعشاش درنا لهم مواد تعشيش، هاي مواد التعشيش نعتها لكم في الفيديو السابق. هاي ها بداو إخوتي الحمد لله، بداو يقوموا ببناء الأعشاش. هاو العش الأول، هاو إخوتي ما كملوش، مهم بداو. هاو عش لهنا ثاني، هاو إخوتي، هاو عندنا العش هذا. وبكا يعني الأعشاش هذو أكل راهم جايين في المناطق المرتفعة إخوتي. ها هم سب الحمد لله يا ربي. وفي الجهوزية إخوتي كيكونوا يعني حاسسين جاهزين، سما بسرعة يقوموا ببناء العش، يومين 3 أيام. الأعشاش قد عندي من درتهم ممكن 4 أيام ولا والله ما شفيت. المهم قبل دخول رمضان جاب لي ربي. هاو هذا ثاني. يبداو إخوتي هكذا يلعبوا، يديروا شوية خيوط، يعاودوا يفزدوا، يعاودوا يريبوا، يعاودوا، ما تقلقوش عليهم اخواتي. ولا جاهزين في جهوزيه تامة ولا والدين من قبل ولا هم مباشرة يبداو يعني في بناء الاعشاش تاعهم، ومن وراها طول يقوموا يعني بوضع البيض. تسمى اخواتي ما تقلقوش. كاين اخوه يقول لك هاي دورت عشها ومن بعد فزدات، وواحد يقول لك هاي دورت العش وما وضعتش البيض. ربي ورحمته تقدر دير العش هاملي مع الكاجيو تلقى les couples تما تفورماو، يعودوا الانثى والذكر. déjà تلقى شجارات على الاماكن، تلقى ال mâle cagie الانثى تقلب له، تلقى les couples مفورميين يطعموا بعضهم، الذكر يتبع الانثى يعني وين تتحرك في السلاكه. هذه يا اخواتي ان شاء الله يعني نقدر نقولوا بلي بدينا الموسم. نتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وما تقلقوش اخواتي، والصبر، الحسون يحب الصبر اخواتي. تحط الاعشاش، تحط موش وقت باه تبدا تقول الانثى تاعي ماهيش جاهزة ولا الذكر تاعي، وتروح تبدل تجيب mâle جديد ولا تجيب انثى جديدة ولا. خليهم مادام كاين انسجام في السلاكات تاعكم في طيوركم، سما يعرفوا بعضاكم، يعرفوا بعضهم وتعرفوهم اخواتي. خليهم ما تغيروش اخواتي، تصبروا برك ان شاء الله. même اللي ما جهزوش قضية وقت ان شاء الله يجهزوا، مازالت الحرارة تزيد ترتفع درجه الحرارة ان شاء الله وتجهز الحساسين اكل. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله اخواتي، ورمضان مبارك، صحة فطوركم اخواتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.